هي حسناء شقراء بعينين زمرديتين لامعتين، احتلت صورها أغلفة أشهر المجلات الفرنسية. هو أمير شاب وسيم ومشبع بالحماس، يتأهب ليصير ملكا لدولة لا يستهان بها، والنتيجة اختيار إما الحب أو العرش، والقدر وحده من يختار. وقد تتفوق قوة القلب أحيانا على حكم القدر. بداية القصة. عام 1956 توجه الأمير الشاب الحسن الثاني أمير المملكة المغربية وولي عهد محمد الخامس إلى مدينة كان الفرنسية لإجراء عملية لاستئصال اللوزتين. وفي فترة نقاهته التقى امرأة سلبت عقله وقلبه، ففتن بها دون استئذان، لتولد بينهما قصة حب عظيمة. المرأة عرفها الفرنسيون آنذاك باسم أتشيكا شوغو، وهو اسمها الفني، أما اسمها الحقيقي فهو جانين بوليت فيغي، وكانت ممثلة فرنسية صاعدة آنذاك من مواليد باريس عام 1929. دخلت عالم الشهرة عام 1953 على يد المخرج الإيطالي مايكل أنجلو أنطونيوني، ولها تجربة زواج سابقة من ماكس شوغو، وهو رجل يعمل في تربية النحل. حب ملتهب. فتنت الحسناء الفرنسية ولي العهد المغربي، وبسرعة نشأت بينهما علاقة غرامية وصفت بالملتهبة، فكان يلتقي بها كل يوم وتركب معه يوميا في سيارته ليتجولا معا في شوارع المدينة. لكن فترة انشغال الأمير بمحبوبته كانت فترة عصيبة في تاريخ المغرب، البلد حديث الاستقلال من الاحتلال الفرنسي، وبالتالي كان على الشاب والملك المستقبلي الوقوف إلى جانب أبيه في حكم بلاد قيد الإنشاء ليعود الأمير إلى بلاده. لكن المسافة لم تستطع إبعاده عن محبوبته، بل على العكس تأجج حبه لها، وأتقن تماما اقتناص الفرص للهرب من مسؤولياته الكبيرة وسرقة وقت للسفر ولقاء حبيبته سرا. وحتى أثناء تواجده بالمغرب كان يقضي الليالي الطويلة وهو يحادثها على الهاتف، وهي المعلومات التي أكدها مدحت برقات المسؤول عن اتصالات العائلة المالكة في ذلك الوقت. وشاعت قصة حب الأمير التي لم يعد حتى يحاول إخفاءها، بل بات يطلب من السفارة المغربية بباريس معاملة أتشيكا على أنها دبلوماسية، وأصدر تعليماته بأن تحصل على كل ما تريده فورا، حتى أن موظفي السفارة كانوا يقولون إنه كان مجنونا بها حقا. أما العائلة المالكة فكانت غير مرتاحة لهذه العلاقة، لكن محمد الخامس اختار أن يتعامل معها بالتجاهل، إلى أن فجر مقال على الصفحة الأولى لمجلة نواغي بلون الوضع، إذ جاء عنوان المقال: هل يتخلى ولي عهد المغرب عن العرش لأجل امرأة فرنسية؟ ليجد الملك نفسه مجبرا على الإجابة عن هذا السؤال أمام المغاربة، خاصة العائلة العلوية الحاكمة التي طرح أفرادها سؤالا آخر أشد إحراجا: هل سيتزوج ولي عهدهم بممثلة فرنسية مسيحية مطلقة؟ لتبدأ قصة الحب بين الأمير الشرقي والحسناء الفرنسية باتخاذ مجرى جديد، ولتصبح مادة صحفية دسمة تتناولها صحافة المشاهير لمناقشتها ومحاولة التنبؤ بمستقبلها. نار الحب تتأجج. بعد فشل محاولتها اقتحام عالم هوليوود من خلال تصويرها لفيلمين هناك، قررت أتشيكا مغادرة عالم الفن نهائيا والانتقال إلى المملكة المغربية لتعيش بقرب حبيبها الذي أسكنها بواحدة من أفخم الفلل بالرباط، وأحاطها بحرس شخصي وسائق خاص وخادمات، وجعلها تعيش حياة الأميرات بامتياز. يقضي معها الليالي على ضوء الشموع ويتجول معها بالطرقات حتى لا تشعر أنه يخفيها عن الأعين. وأخذت تنسجم في المملكة وكونت علاقات اجتماعية مع نخبة المجتمع،
حتى المقربون من القصر كانوا يعاملونها معاملة الأميرة. نعم، كانت علاقتهما مثالية تقريبا، لا ينغصها سوى بعض العقبات بسبب ميل الأمير للنساء وعلاقاته الغرامية المتعددة التي كان يرى أنها بلا قيمة، وأن مكانة حبيبته الفرنسية لا تنافسها عليها أي امرأة أخرى. وقد ذكر في السيرة الذاتية للحسن الثاني أن حمل إتشيكا من الحسن الثاني كان الشعرة التي قسمت ظهر البعير، ليقرر محمد الخامس وضع حد لهذه العلاقة، محذرا ابنه وولي عهده بأنه تجاوز كل الحدود، ويطالبه بالاختيار بين الحب والعرش. لكن لم يكن أمامه وقت للاختيار، فالقدر سبق كل شيء. القدر يقتل الحب. لم تمر سوى أشهر قليلة حتى باغت الموت الملك المغربي محمد الخامس عام 1961، فدقت وفاته بهذا التوقيت المسمار الأخير في نعش حب الأمير، الذي تسلم على الفور مهامه كملك وتزوج لالة لطيفة تنفيذا لتقاليد العرش المغربية. وحين وصل الخبر لحبيبته وكانت آنذاك بباريس، حاولت كثيرا الاتصال به، لكنه كان مشغولا بمراسم تنصيبه وتسلمه العرش، فلم يرد على اتصالاتها. وحين وصلت إليه أخيرا أخبرته أن ذلك الاتصال سيكون آخر كلام بينهما، وعادت حاملة جرحها إلى باريس وحاولت العودة لفنها، لكن قطار الشهرة لم ينتظرها، ودخلت ممثلات صاعدات على الخط فلم يعد لها مكان هناك. وبعد فترة قصيرة استطاعت تفهم موقف الملك وتصرفه النابع من احترامه للقوانين المخزنية وتحمله المسؤولية تجاه أسرته وبلاده، فعادت حبال الوصل بينها وبين القصر المغربي، وهذه المرة كانت تتصرف كصديقة مقربة من الملك وعائلته. وقد أكد مقربون من القصر في شهاداتهم أن تأثير الصديقة كان كبيرا على الملك الحسن الثاني، وكانت على اطلاع دائم بكل ما يدور بالقصر المغربي. وبعد سنتين من زواج حبيبها تزوجت إتشيكا أيضا من رجل أعمال فرنسي معروف يدعى فيليب غيمز، وفتح لهما الملك أبواب قصره، فكان يستقبلهما باستمرار، بل ويستضيفهما في قصر الصخيرات الملكي، ويخصص ساعات للعب الجولف مع الزوج. هكذا استطاعت قصة الحب العظيمة هذه التفوق على قرار القدر، فرغم أن الأمير الشاب وضع مصلحة بلاده في المقدمة ولم يشأ أن يخسر عرشه بسبب امرأة مهما كانت تعني بالنسبة إليه، إلا أنهما تفهما وضعهما الجديد وحافظ على التواصل والاحترام بينهما. وحتى بعد وفاة الحسن الثاني المفاجئة عام 1999 بقيت إتشيكا تتعامل كصديقة مقربة من القصر المغربي، وعام 2013 كانت من أوائل الحضور في احتفالية الملك محمد السادس ولالا سلمى بمناسبة رأس السنة، وما تزال تفضل قضاء الشتاء بمراكش بالمغرب الذي حرصت على تلقين حبه لأبنائها وأحفادها أيضا. وقد حاولت دور نشر كثيرة إقناعها بكتابة تفاصيل علاقتها مع الملك الراحل، إلا أنها رفضت ذلك وأصرت على احترام خصوصية حبيبها القديم وحرمة أسراره، في إخلاص لحب يبدو أنه ما يزال يعيش فيها رغم أنها تجاوزت 85 عاما. فما رأيك بموقف الشاب العاشق؟ وهل استحقت إتشيكا قلبه وثقته؟